السلام عليكم ورحمة الله حبايبي. طبعا اليوم ثلج، درجة الحرارة صفر هسه، رايح أصور لكم تصوير حتتفاجئون بيه بصراحة. مرحبا حبايبي، الباد زالز موجود عند الأشخاص اللي يبيعون مستلزمات الطيور، وهو عبارة عن أملاح ومواد للتنظيف للطيور، يعقم الريش وكذا، وطشط عادي، أي طشط تقدر تستخدمه. شوف الثلج درجة الحرارة صفر، ولكن الحمام طبعا اليوم في شمس، استغليت الفرصة قلت حتى لو في ثلج راح أحمم الطيور. خليكم وياي. مرحبا، اهلا بكم بقناة حمام الزينة. وسهلا بكم بقناة حمام الزينة. مع السلامة.